السلام. هادي هي 530. الناس اللي كيبغيو يشوفوا 530 وكيبغيو يقلبوها، التقلاب ديالها هي صعيب شوية الصراحه، بالنسبة لشي واحد ما عرفش ولا كذا، ضروري دي معاك شي حريفي. موطور زعما الناس اللي باغيين يشريو، والله الا موطور ناضي الدراري. الصراحه انا كنخرجوها للمناسبات، ما كنخرجوش ديما، مرة في شحال عاد كنخرج الموطور. اول حاجة الفيديو درتو صافي. اول حاجة كتقلب هي النوامر ديال الموطور كيكونوا هنا. المهم نقلب في الفيديوهات ولا دخل عندي الانستغرام ديال اوتمان، OTMANE 888 BORR، وتلقاني شارح كيفاش داكشي ديال النوامر. والبيسرينه راه كتكون هنا الدراري، تكون هنا البيسرينه، كتكون هنا، شفتوها؟ راه هي البيسرينه، راه هي البيسرينه. تقلب بيسرينه، ضرب دويره على الموتور، ضرب دويره على الموتور بحال هكا، تقلب الجوانات دياسك، فهمتي؟ الطابلو ديالو. نضرب لكم دويره على الموتور وصافي، شي حاجة خفيفه. دابا هاد ال contact ما يديماريش بين الموتور، علاش؟ شوفوا كيفاش كيدير. شوفوا هادي كيكليونطي هنا وكتشعل واحد البوله هنا، حيت هذا ما فيهش la puce، ولكن درتي ال contact d'origine، ال contact d'origine ديالو ما يطلعش هكا. اسمع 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 l'injection غتكلم، اسمع، سمعتي؟ دابا غادي démarrer. شتي دابا ديمارا، ولكن بهذا ما يديماريش، الاخر ما عمرو يديماري، يبقى يضرب في الخوا. المهم هذا فيه ال pot، هاد البوله هادي ديال l'ABS هنايا السخونيه، خصهاش السخونيه، نعطيكم شي شرح بسيط على الطيماكس وصافي. هاد السخونيه هادي كضرب الشرطة الاولى، الثانية، الثالثة، الا فاتت الثالثة عرف راه عندك شي مشكل تما، واش المناقات ولا شي حاجة. هنا ديال l'essence، هادي l'essence، هادي راه فاش كاع كتسالي l'essence راه ما كتمشي كتحيد، كتبقى تشعل وتطفى. Contrôle ronflage، اللهم بارك، الضربة en marche كما كتشوفوا. Contact فهمتي، ولا شي شي واحد بغى يشريها ولا شي حاجة، انا نهضر وصافي. Contact هنا ON، هنا الا بغيتي تفتح السرج هادي صعيب، فهمتي؟ الا ما كنتيش عارف غتمرضك في الاول. الا بغيتي تفتح السرج ما كتكليكي لك على ال contact لا والو، غير كتشدو كدور، واخا تحس بيه بغيت تهرس دور غادي تفتح لك السرج. Frein ديال قدام، coupe-courant، quatre signal كيديماري، frein à main، سينيالات، frein ديال اللور، الغميزه هادي. المهم ايوا بالنسبة للتقلاب، قلب الصباغه، الصباغه الدراري، شوف شي حريف يقلب لك الصباغه. الا كنتي انت شاري الموطور على اساس انه ما مبدلاش ليه الصباغه، اكثرية في 530 جوهره اكثرية مبدله لهم الصباغه، ولكن ماشي مشكل، واخا تكون مبدله ليه الصباغه ماشي شي مشكل اللي هو مشكل ولا شي حاجة. ايوا اش غنقول لك، كروه، هذا في كروه originale، كروه تقلب حتى هي الكروه اللي كانت عيانه. بالنسبة للكروه ديال الداخل، ما تقلبهاش، عاد شي خاصك لو شفتي تقلبها هو عاد شي فيه ديال الفيسات، خاصك الصراحة انا كنفتح بوحدي. المهم ضرب دويره على الموتور، تشوف القضية كيفاش دايرة، شوف القضية ديال الموتور كيفاش دايرة. ضرب طليله هنايا، شوف ياك ما كيقطر شي زيت هنايا ولا شي تخربيق ولا. ايوا المهم جوانطات ال pneu، تشوف الحالة ديال ال pneu كي دايرة. 530 الصراحة ناضي، اللهم بارك، فهمتي؟ راكبه فيها مرتاحه. بالنسبة كاين شي 530 كيكونوا طالعين لهم الوراق بواحد الطريقة ماشي هي هذيك، كيكونوا فيهم القسيم، وسهل باش تفتح، ساهل باش تفتح هاد البلاصة هادي. خاصك غير شويه، المهم تكون عارفها شويه. شي حد الفيسات هاد الجوج كتحيد هاد ال cache ديال الفلتر ديال الريح، صافي. كتفتح هاد السيبوات من هنايا، السيبو من هنايا، كتجر هادي بلاتي، كتجر هاد الحوته هادي كتحيدها، كتحيد شي فيسات من هنا. المهم تبقى تابع الفيسات كاملين، تبقى تابعهم تحيدهم، صافي. راه كتحد كيبان لك الكادر حتى من الجهة الاخرى نفس الشيء، كيبان لك الكادر حد هنا، كيبان لك الكادر، هاد الشيء كامل كيبان. هادي حتى هي، المهم كان ال carénage ديالو هو ساهل تحيد. هاد ال partie حتى هي ساهله كتحيد، راه فيها واحد les agrafes من هنايا وكتجرها، صافي كتجرها. واحد الانستغرام ديالي الدراري، هو اللي بغى الفيديوهات واللي بغى قناة ديال اليوتيوب. ماتت ليا شويه، مات ليا الحوت، صافي. شتي ديك الموطور الموسخ، كانت الشتا، شو الحالة ديالو كي دايرو، شحال هادي ما خرجتو. شوف راه نديرو كاع في واحد البيت في الدار، في واحد الدار خاوية هنايا وخليه فيها. وهذا matériel باش كنفتح وباش هذا pot à craie. شتي انا مركب لي واحد ال pot فيه صداع الراس ولكن منغم. شتي هاد ال pot هذا، هاد ال pot هذا الصراحة بريباريتو غير بوحدي، بحكم هنايا ما كاينينش الناس اللي كيبريباريو هاد التخربيق هذا، راه بوحدي قديتو. ولكن فيه واحد الصوت اللهم بارك احسن من à craie، احسن من à craie، لان هاد ال à craie هادي مشوفيه شويه، فهمتي؟ حتى هي خاصها تحيد لها دوك الروفيات وداك الشيء وتعمر بديك الصوفه. matériel هذا اللي باش كنغسلو، casque، كنخرجوش ديما انايا، ولا لا لا، مرة مرة، فهمتي؟ هادي التكايه اللي مزيود في هذا الموتور، مزيود ليه هاد التكايه، مزيود ليه هاد ال pot، مزيوده ليه هاد ال battement هادي. شفتوا هاد الدراري؟ مزيوده ليه هاد ال battement، مزيوده ليه هاد الكيشان هادو ديال السينيالات هنا والقدام، هنا والقدام، حتى القدام مزيودين ليه. شتيهم؟ هما هنا ومن الجهة الاخرى. ايوا صافي، ها هو السخونيه. الا كان المشكل ديال السخونيه، الصراحة انا كنقادو بوحدي ان شاء الله مبارك. شوف شي خصو يكون بحال هكا، اللهم بارك، ضربه à marche. بقى شحال هادي، راه المدة هادي ما خرجتوها. كاين اللي يسولني يقول لي علاش ال pneu كان كيدور؟ حيت ال disque ديال l'embrayage باقي مزيانين، ماشي زعما شي la rentrée مزيوده ولا لا. حيتاش ال disque ديال l'embrayage باقي مزيان. باش كتبدل لي ال disque ديال l'embrayage، حيت هو فيه ال disque ديال l'embrayage، ملي كتبدل لي ال disque ديال l'embrayage كيولي يدور ال pneu، كيولي ينقز، والله العظيم كيولي ينقز. واش غادي نقول لكم؟ كاين مشكل، كيكون فيهم واحد المشكل، هادو واحد المشكل كيكون فيهم بزاف. وشنو هو؟ هو كيولي يطلع ليه la rentrée بزاف. هو راه واحد التيوات هنا ديال l'injection كيكونوا كيتسدوا ولا شي لعيبة بحال هكا، صافي تيولي يطلع لك la rentrée الا ما كانش شي معلم حداك ولا شي حاجة بحال. انا ما حديش حدايش معلم، كنقاد داكشي بوحدي، كنشوف الدراري وكنتعلم من الدراري وداكشي، صافي. الركبة ديالو هو راه مرتاح، اللهم بارك. هادشي حيد هاد ال contact ديالو هنايا، راه مودة وانا ساد عليه، راه ماشي راه مودة. الركبة ديالو مرتاحة تبارك الله. تغمى في الكاميرا وانا ما كنبينش وجهي. هاد التك تك هي اللي كتشعل الفير stop اللور. صافي، matériel تخربيق باش نخدم. ايوا قولوا لي الدراري، صراحة انا فاش كنت صغير كان الحلم ديالي يكون عندي T-Max. ها هو دابا كاع ما غاسلو ماشي شي حاجة، ولكن ما مخرجو ما والو، حيت انا اصلا حاطو في واحد القنش كنخرجو مرة مرة. فهمتي، ساد علينا، حطو في واحد الدار خاويه. ايوا المهم صراحة والله الا مزيان، والله اللي بغى يشري والله الا مزيان الدراري، قضيو الغرض. ايوا هادشي اللي كاين وعلى مولانا.